البارح كان فيضان في فالنسيا في دولة اسبانيا. بانوا شي كاميوات عمرنا شفناهم، ديال المملكة، ديال البلاد ديالنا الثروات ديالنا، كتشريو بها داكشي وكتخزنوه. لكن ملي وقع فيضان في اسفي اللي خلف ازيد من 100 وكذا ديال الضحايا، هادو موتى الله يرحمهم، ما بان حتى شي حاجه. خرج السي عزيز اخنوش كيف ما نقول لكم كي ديما، هو اللي عزى الضحايا والاهالي ديال الضحايا. اما سيدكم العالم الله فينا هو، واش كاين ولا ما كاينش، واش عالم داكشي ولا ما عالمش. ومع ذلك هو يشرف على موازين تحت الرعاية ديال الموازين وتحت الرعاية ديال المهرجانات والتفاهات، وراكم عارفين اللي كاين بلا ما نقولكم. عاش الملك، وهادشي اللي كاين. هذا هو خير كلامي ما قل ودل. كان معكم الملك الديام، والسلام عليكم الرجال. partage، like، commentaire زوين، تكاو ولد خالي شي abonner la chaîne، وديما الجديد معنا حنايا. راك تما العنوان يبين لك، دخل la chaîne، دخل القناه، تفهم مزيان ابن عمي. السلام عليكم. اما داك الناس مساكن ديال الحوز نسيناهم من المفقودين، كاميرا ما بقاتش كدور لذاك الجهة هذيك. السلام عليكم.